يا مساء الفل عليكم. اهلا بكل جمهور الاهلي السعودي الراقي الملكي. معاكم احمد خالد وبرنامج خليك في الملعب. معانا تفاصيل واخبار ومواضيع مهمة جدا هنتكلم ونتناقش فيها بمنتهى الدقة والموضوعية. بس قبل ما ندخل في التفاصيل يا صديقي العزيز، صوتنا مش هيوصل لكل محبي وعشاق الاهلي الراقي الملكي الا بدعمك لينا وتشترك في القناة وتعمل لايك للفيديو علشان نستمر في الدفاع عن حقوق الاهلي. كمان فعل زر الجرس علشان يجيلك كل جديد، وعلشان بفضل الله تدعمني ان انا اقدم المزيد. كمان ما تنسوش اهم حاجة انكم تذكروا الله وتصلوا على النبي. قبل اي شيء كل التحية والتقدير للجمهور العظيم اللي قدم كرنفال اكثر من رائع امام الهلال. الجمهور اللي كان على الاقل يستحق الخروج بالتعادل، مش للأسف هزيمة بأخطاء من قبل اللاعبين وأيضا أخطاء فاضحة من قبل التحكيم اللي كل مباراة لازما يتعنت ضدنا. وكالعادة ماتياس لم يبتكر أي شيء وبدأ بتشكيلة معتادة مفيهاش أي جديد، بحراسة المرمى مندي، على الجانب الأيمن روجر إيبينيز، وبقلب الدفاع اتنين مريح ديميرال وعبد الباسط هندي، وعلى الجانب الأيسر عبد الله العمار، واتنين في وسط الملعب زياد الجيني وفرانكي سيا، وأمامهم فيرمينيو بجواره على الجانب الأيمن رياض محرز، وعلى الجانب الأيسر ماكسمان، ومهاجم صريح في راس البركان. تشكيلة محفوظة نفس تشكيلة مباراة ضمك. حقيقة برضو لازم ندي اللعيبة حقهم، كان في انضباط تكتيكي من اللاعبين، وكانت مباراة فنية على أعلى مستوى من الفريق في أول 60 دقيقة، بعيدا طبعا عن ارتباك بداية المباراة. وبعد مجموعة كبيرة من الفرص للهلال دفاعنا تماسك وبدأ يكون في تحركات وتكتيك من اللاعبين، وعرفنا نسجل الهدف الأول، وكمان سجلنا الهدف الثاني اللي تم إلغائه بداية التسلل. ده غير مجموعة من الفرص لمحرز وماكسمان. لو كانت هذه الفرص تم استغلالها بشكل أمثل كنا هنشوف نتيجة كبيرة للأهلي، لكن للأسف نتيجة عدم استغلال الفرص الهلال خطف المباراة في الدقيقة الأخيرة. دفاعيا ماتياس على الورق كان بيعتمد على 4 مدافعين في خط الدفاع، بس فعليا ماتياس كان بيعتمد على 3 مع إعطاء الحرية إما لعبد الله العمار أو لروجر إيبينيز بالتقدم للأمام. وللأسف كعادة كل مباراة تستمر الأخطاء الدفاعية. أما على الجانب الهجومي مفيش أي بصمة تكتيكية فنية لماتياس، وحتى في الشوط الثاني شوط المدربين ماتياس ما كانش ليه أي تدخل. في الحقيقة من وجهة نظري وأنا لدي قناعة 10000%، ماتياس مدرب إمكانياته أقل من الأهلي ولا يليق باسم وطموحات الأهلي. أتمنى يكون في تصحيح للمسار ورحيل ماتياس مع بداية الموسم الجديد. في النهاية كل التوفيق للأهلي فيما هو قادم. يعطيك ألف عافية أخي الكريم. لو عجبك عرضنا للأخبار ادعمنا باشتراك في القناة ولايك للفيديو. كان معاكم أخوكم أحمد خالد وبرنامج خليك في الملعب. سلام عليكم.